لكم فوالا دونك بعد ما خلينا لاباط ديالنا يعني تغوبوزات لاباط سكري. دونك كيما قلت لكم في الفيديو اللي داز، واللي ما تابعوش يقدر يشوف دونك لاباط سكري اللي كاينه في الاسفل. دونك فوالا اليوم غادي كيما قلت لكم غادي نديرو الفاصوناج. دونك الفاصوناج نتاع لي طاغط ديالنا لي فون طاغط. دونك كيما خليتها يعني تغوبوزات اللي كيما قلت لكم انه على الاقل واحد اون ديميور نتاع لو غوبون، سينو تقدر تخليوها ليله كامله من الاحسن. دونك انا خليتها ليله كامله. دونك فوالا اي قسمت لاباط ديالي سوغ دو كومسا، خديت غير الكميه اللي خصني اللي نحتاجها في لي سيركل ديالي. باغ كونطخ لي مول خصكم توجدوهم قبل، يعني ما هذا اللي عنده لي مول بحال هادو ولا نابورت كي مول الانسان يدير لهم لو بور ويبريباريهم افون. دونك فوالا دونك غادي نبداو لا فاصوناج. دونك توجور faut mettre juste un petit peu de farine. toujours كنطوغيو فوالا. كنحاول ندير يعني لي شوز دوسمون بلي سامبل بلي فاسيل. دونك فوالا بغيتي تورنيوها يعني غير شويه د لا فارين ماشي بزاف. فوالا على هاد الشكل هكا. دونك فوالا كناخدو السيركل ديالنا، كناخدو العبار مثلا ولا نديروها صغيره باغي. دونك من الاحسن توجور نخليو لاباط شويه كبيره. دونك فوالا دونك كنجيبو كناخدو الرولو ديالنا كنونطوريوها بهاد الطريقه هادي. فوالا كناخدو السيركل ديالنا كنحطوها بهاد الطريقه، واخا تجيكم شويه كبيره سي با غاف. دونك نفونسيوها بهاد الطريقه. دونك فوالا كنحاولو ندخلو لاباط هنا ونابويو يعني نديرو عليها نضغطو عليها بهذا الشكل هكا. وفي الاخير ناخدو الرولو ديالنا. الا كانت عندكم لا بلاك، بون انا استعملت هاد لا بلاك، كناخدو الرولو ديالنا بهاد الطريقه، اولا ناخدو ان كوطو. يعني كل واحد طريقته. دونك لاباط ديالنا كنهزوها كنديرو هنا فوالا. فوالا نحاولو نضغطو عليها. الا كان عندنا ميكس يعني زياده نحاولو نحيدوها. اللي كنحاول نشرح بطريقه يعني جد مبسطه يمكن ديروها في يعني في المنازل ديالكم. الان الفون دو طاقت يعني قبل ما نبداو يعني نديرو فيها لا كريم داموند. توجور نحاولو يعني بابسط الامور اللي عندنا في الكوزين، وهي عندنا اون فورشيت، نحاولو يعني نقبوها باش ما تبقاش عندنا هذاك لو فيد في او ميليو من الطيب. ابخي الا عندكم اللي خدامين في لابو كاين هذاك لو بيك فيت، هذيك يعني لا غوليت.
دونك فوالا الطريقة هذه. فوالا دونك ناخذ لابوش ديالنا من بعد ما درنا فيه الكريم داموند. دونك بهاد الطريقة ماشي بزاف، ان بتي بو يعني واحد شوية ماشي بزاف كاع. فوالا هاد الطريقة هادي لا سا سوفيغا. دونك بور لي فون دو تارت دونك اللي وجدنا غادي دابا نغارنيوهم بلا كريم باتيسير ou bien une crème diplomate, donc crème chantilly وتزيدو معاه لا كريم باتيسير يعني تكون une crème légère, c'est crème diplomate. دونك دابا غادي ننتقلوا لطريقه باش نديرو لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير ديجا كنت درتها نوتر فيديو بروفيسيونيل، دونك غادي ما بها يعني ما فيها باش نعاودو ان نوتر فيديو. Donc pour la crème pâtissière, on aura toujours besoin du lait, خص الحليب 1 litre يطرد الحليب، واللي ما بغاش يدير غير الحليب يقدر يزيد لا كريم، يعني ياخذ باغ اكزومبل 750 غرام تاع الحليب ويزيد 250 غرام تاع لا كريم. سينو يعني طريقه كلاسيكيه هو كنديرو 1 litre دو كريم 1 litre دو لي باردون. Donc 1 litre de lait et 100 grammes dans les œufs يعني 4 بيضات كاملين، يا اما كنديرو 4 تاع لي زو 4 البيضات يعني كاملين، او لا كنديرو غير صفر د البيض مي كنديرو 6 تاع صفر د البيض، دونك 6 تاع لي جون دوف au lieu de 4 يعني لي زو اونتي. Voilà, donc on aura besoin du sucre, 250 grammes de sucre, 50 grammes de farine et 50 grammes de maïzena, fécule ou la fécule encore. باش نديرو لا كريم باتيسير كاين plusieurs méthodes. bon plusieurs méthodes يعني لي ميثود اللي معروفين، وهو انه كنسخنوا الحليب ديالنا كنميلونجيو لو سكر ديالنا مع لي زو، ومن بعد كنزيدو معاهم او كنزيدو لا فارين ومايزينا مع شويه الحليب، وكنخليو اون فوا الحليب ديالنا يعني كيشوفي بيان شوفي، دونك كنزيدو كلشي معاه وكنخليوه يعني كنبقى نخلطو جوسكا لا كريم ديالنا يعني توجد لا كريم ديالنا. هناك طريقه اخرى اللي بغى الانسان بغى ما يتجنب هاد الطريقه يعني اللي قلت لكم، يقدر يدير كلشي ويميلونجي بواحد الميكسور. في هاد الحاله يعني باش يغاني ان بو دو طون، خاصه هاد الطريقه كيديروها الانسان اللي عنده اون ماشين اللي اوتوماتيك يعني هي اللي كتحرك راسها وكتوقف راسها يعني فوالا. دونك بور موا سي البلو فاسيل دو فير سا. دونك غادي نبداو دونك نزيدو لو سكر ديالنا على الحليب au fur et à mesure faut mélanger. غادي نزيدو لي زو donc la farine, مايزينا. يعني ما تخافوش انا غادي يقول لك يعني يقدر يتكونوا لنا دي غريمون، مي هذيك لي غريمون سي بور سا غادي نديرو الميكسور. دونك فوالا كنحاولو نميكسيو كلشي. بعد ما ميكسينا يعني كلشي ميكسي،
دابا غادي نديروها على لو غاز يعني le gaz. Après il faut pas arrêter de mélanger, donc خص الانسان يتبع يبقى يميلونجي jusqu'à la fin. Donc voilà la crème pâtissière ديالنا. Donc il est bien lisse. Donc فقط la crème pâtissière, il faut faire attention au niveau pour l'hygiène. Donc toujours il faut le monter à 84 degrés. Après خليوها واحد 2 minutes 3 minutes pour voilà ça. Après اللي ما عندوش ترمومتر une fois كتبقى يعني كتخرج ديك الفقاعات منها خليوها واحد 2 minutes لا 3 minutes encore، ولكن ما عاد تحرك. ضروري خص تبقاو معاها لا كريم باتيسير، جامي تخليوها يعني طيب وحدها ولا تغفلوا عليها شويه، غير تغفلوا عليها شويه غادي تحرق لكم. ولكن من الاحسن الانسان يعني يحضر لا كريم يبقى معاها. دونك فوالا لا كريم ديالنا اون فوا كنديروها في شي يعني بلاك ولا كنفيلميوها اي لو فيلم يسوا او كونتاكت، يعني خص الفيلم ديالنا يقيس لا كريم باتيسير. دونك لا كنديروها في كونجيلاتور يعني باش تبرد بلو رابيد. هي من الاحسن ديروها يعني في الكونجيلاتور سميه باش يوقع لها يعني باش لا تما لا ريفخواديسمون رابيد. فوالا دونك هنا ما يدخل الريح كوم سا باش ما يعني ما تخرج هذيك القشره وهذيك لا بيليكول اللي كتكون فوقها. فوالا يعني النتيجه اللي عطاتنا، النتيجه اللي فون طارت ديالنا كما كتشوفوا يعني سون bien cuite. Donc voilà. En plus خليهم يبردوا حيدوا لي سيركل. باغ كونطخ لي سيركل الا درت لهم الزبده مع الجنب دونك غادي سي بلو فاسيل ا سورتير لي سيركل ديالنا. دونك فوالا سي ان بو شو، من الاحسن نخليهم يبردوا. باغ كونطخ ينجاو فوالا. هادو درت لي زاموندين، بغيتو ديروا لي زاموندين سي دي زاموندين جوست نابيوهم فوالا سون ميور. دونك هادو مازال سخونين شويه. فوالا هادو دي تارتوليت. دونك لي طارت لي فون دو طارت باش ديروا معاهم الاخر كتجي يعني بوكو ميو كو تخليهم فارغين فيديوكم. Voilà, ça se reline, je peux pas le faire de suite. Le contrat de soir, oui, je peux le faire. Voilà. خلوهم يبردوا من بعد نابيهم. On va faire tous خاحمين، زربت عليهم شويه. Donc voilà. كما كتشوفوا دابا غنزيدو نديرو لهم لا كريم باتيسير اللي وجدنا لكم توتالور، ومن بعدها نديرو دونك غادي بريباريو. دونك حنا غادي نوجدو جوست ان اكزومبل وحده ولا يعني وحده بلي فروي ديالها بلي فروي ونابيوها بالناباج. الناباج من الاحسن توجدوه قبل، ولا ما كانش عندكم ناباج ولا تاخذوا لا كونفيتور دوبوه كونفيتور ابريكو يعني هو لو ميو سي دو ناباج دوبوه فوالا تنابيو بهم لي فروي ديالكم. فاصون غادي نشوفوا ان شاء الله في الطريقه على فان النتيجه. باغ كونطخ لي فون طارت باردون لي فون طارت نقدروا نكونجيليوهم، سوا نكونجيليوهم خضر الا بغيتو بلا ما طيبوهم دو سويت وجدوهم وتكونجيليوهم من بعد تخرجوهم طيبوهم. سينو كوم سا تقدروا تكونجيليوهم تخليهم في كونجيلي جوست بيان فيلمي ولا في شي بواط تخليهم في كونجيلاتور تخرجوهم فوقاش ما يعني فوقاش ما حبيتو تخرجوه. دونك فوالا دونك لي فون طارت كيما قلت لكم وريتكم. دونك غادي نغارنيوها لا كريم باتيسير اللي حضرنا
ابخي يمكن لكم تزيدوا عليها لا كريم شانتي بور فير اون كريم دبلومات. انا استعملتها لانه كيبغيو كاين اللي كيبغي غير لا كريم باتيسير. دونك فوالا. Donc voilà la fraise. Donc voilà une tarte de fruits. Les fraises كنكوبيهم الا كانوا كبار نكوبيهم على 3 كيما حبيتو يعني كيما عجبو. Après décoration c'est un choix يعني كل واحد كيما عجبكم يعني تقدروا décorer. Et là il faut profiter parce que c'est la saison تاع les fraises je pense. Donc c'est une recette يعني سهلة ما تاخدش même pas normalement 1 heure même pas 1 heure. كنت توجدوا فيها يعني plusieurs tartes ماشي غير هاد لا طارت. دونك لي كيوي لي بواغ يعني اي انسان اي حاجه عنده في المنزل ديالو ولا خاصه يعني تبقى تاخدو لي شوز يعني فري. فوالا دونك راجوتي. Voilà des pommes. يعني هادو انا لي فخوي اللي لقيت عندي كاينين في الدار هنايا دونك استعملتهم. يمكن تستعملوا هنا اي فخوي عجبكم دي بوم. فوالا du mûr. Après نفس الشيء بالنسبة لي بيتي تارت. بعد ما كملنا لي خوي ديالنا نحاولوا نابيوها ناباج. دونك الناباج كما قلت لكم سابقا سواء انكم تاخذوا لا كونفيتور تاع لابريكو دوبوه اي فوالا بقيت تنابيو بيه. دونك فوالا سينو كاين ناباج كيتباع يعني في المارشي. دونك فوالا لا طارت ديالنا دونك طارت فخوي. دونك لا ديكوراسيون تاع لي فون طارت يعني كيما يعني كيما تقدروا ديروا طارت سيترون يعني تقدروا تزيدوا لها لي سيترون مورانغي بلان دو يعني بلان دو مي لا باز هي هذه لا بات سكري كريم داموند. ابخي سي فاست يعني ديروا اي حاجه عجبتكم ديروها. دونك انا اختاريت ندير كريم اون طارت فروي بلوس لي تارتوليت. دونك لي تارتوليت افيك لي فريز سيرتو فهاد يعني اختاروا الفرصه كاين لي فريز. دونك فوالا نتمنى ان شاء الله تعجبكم و فوالا لا بروشين فيديو ان شاء الله. الا كان شي تعليقات او شي كومونتير يعني شي حاجه ما عجبتكمش سي با غاف وفوالا ولا شي استفسار ولا اي معلومات دونك مرحبا بكم يا اوكين بروبليم.
Donc, moi, j'ai pas, يعني الباب مفتوح, يعني vous pouvez poser les questions ديالكم. Inch'Allah, j'essaie de répondre à tous les commentaires. Voilà, merci beaucoup et shukran et la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam alaikum.